نفهم بأن هذه الأوريجين لو بوان كيفاش الأوريجين ديال هذيك، كيفاش هذه الأوريجين لو بوان رسموا هاد الشكل باش يوضح لكم شكل بسيط. اكس عندك اي يكريك، عندك 0 1 واحد ها، عندك بي شحال كتساوي؟ بي كتساوي هي 2 ناقص اي، هي ناقص اي، 2 ناقص اي هي بي. عندك بي سكوند هي سيمتري، هي سيمتري بارابور او إكريك، يعني هي بي سكوند يعني ناقص 2 ناقص اي. قالك في الكيستيون trouver la similitude directe et ce qui est associé à l'origine, le point A et à le point B. مش منقولوش بأن هذه le point A هو l'origine للسيميليتي. لا، لأن في هذا مكانيش le point A هو l'origine، كان بأن هاد le point صفر اي، هاد لو بوان تحول عند ا، تحول عند ا، ومن بعد هاد ا دارت واحد نقولو ترانسلاسيون ولا شنو هي هاد السيميليز، ما عرفناش شنو هي. دارت من ا، ودازت من ا تحولت من هاد ا لبي. هادشي اللي غنحسبو دركا. يعني اس دو زد دو 0 كيساوي هو زد دو ا، هو زد كيساوي هو ا زد دو 0 بليس بي. الأولى ديال هادي، الثانية ديال هادي هي زد دو بي، زد دو بي سكوند هي اس دو زد دو ا كتساوي ا زد دو ا بليس بي. متفقين؟ يعني تولي عندنا واحد النظام فيها ا بي. حنا من هاد السؤال ما غادي نجبدو ا بي بصفة عامة، باش اي نقطة من هنايا، اللي بغاو يجبدو مثلا السيميليتي ديالها، السيميليتي ديريكت ديالها يجبدوها، ولا انديريكت يجبدوها. يعني زد دو بي ندير واحد النظمة، نعوضو زد بالقيمة ديالها و بالقيمة ديال زد دو شحال كيساوي هو اي، كيساوي ا زد دو هو 0 زائد بي. وعندك زد بسكوند هو ناقص 2 ناقص اي، يقال هو بي فوا زد دو ا هو اي زائد بي. ونحلو النظمة هادي، يعني بي كيساوي اي. عندك هادي نعوضو لهنايا، يعني ا فوا اي زائد اي كتساوي ناقص اي، يعني ا اي شحال كتساوي هي ناقص 2 ناقص 2 اي. هاد اي حولنا بلا مش طارش، هادي حولنا للجهة الأخرى تولي يعني موا اي هي 2 اي، وهادي موا 2 سيغ اي.
يعني نحيدو اي من هنا نضربو في مرافق ديال اي هي ناقص واحد، يعني موان دو اي في ناقص واحد في ناقص اي، ولا ضربنا في ناقص اي الفوق لتحت، هذه تبقى واحد، غتبقى هي هذه في هذه هي جوج اي، وهذه اي في اي، اي في اي هي موان زان، وهاد الموان مع هاد الموان هي بليس، هي بليس دو، غتبقى دو. إذا اس دو زد كتساوي هي هي دو اي بليس دو فوا زد بليس بي. هي خرجنا. قالك في الكيستيون الثاني، في الكيستيون ديال الثاني قالك دوني ليكسبرسيون دو لوموتيتي اش دو سونتر ا اي دو رابور 3. هي ليكسبرسيون ديال لوموتيتي بصفة عامة اش دو زد ايكال اس دو زد كتساوي ك زد موان زد ا بليس زد ا. هاي بصفة عامة كتساوي شي، ومن بعد نعوضوها، من بعد غادي نعوضو ك هي 3 وزد ا بي اي، عوضنا خرج لينا هي 3 زائد موان 3 اي بليس اي، يعني 3 زائد موان دو اي هي اش دو زد صافي. من بعد قالك السؤال 3 سواتي ان ترانسلاسيون دو فيكتور بي سكوند بي donner l'expression de h en t. لكن نحسبو la translation d'un vecteur b seconde b. هي b seconde b كنحسبوها بحال هكايا x b ناقص x b seconde y b ناقص y b، ونعوضو b seconde راه عندنا و b راه عندنا، b seconde هما هادو. عاوتاني هي سيغ لا فورم هي موان دو موان زيرو، وهادي بي هي دو موان زيرو. لا فورم فيكتوريال، سيغ لا فورم فيكتوريال هما هادو، عوضناهم لينا وخرج لينا يعني 4، يعني زيد بي سكون بي كتساوي 4. علاش 4؟ حيت لينا اي هو اي كيساوي 0، بحال قلتي لي هنايا هي 4 في 0 اي، هي هادي. من بعد ندير تي تو زد بصفة عامة، تي تو زد كتساوي هي زد بليس زد بالسكون بي فيكتور بالسكون. ومن بعد غنمشيو نعوضو في تي تو زد إيكالا هي زد بليس 4، يعني اش رون تي هي اش تي تو زد، يعني كتساوي هي 3 تي تو زد موان 2 اي. وعندنا ليكسبرسيون ديال اش ليكسبرسيون ديال اش كتساوي اش دو زد شحال كتساوي هي ك فوا زد موان زد زيرو، ولا كدير لها اوميغا المركز زائد هادي الى الاتحاكي زائد دبل في. متفقين؟ نمشي يعني اش غون تي ايكال هي اش تي تو زد، يعني في بلاصة زد نديرو تي تو زد.
تتولي فيما كانت زد ندير لها تي دو زد، يعني تتولي هي ك فاكتور دو تي دو زد موان اوميغا بليس دو اوميغا، يعني نعوضو ك هي 3 و تي دو زد حنا خرجنا هي زد، هي زد بليس 4، هي زد بليس 4. بليس 4 موان 2 بليس 2 ياك هي هذه اللي بغينا نحسبوها، ولكن حنا حسبنا ديجا الفرق حسبنا في السؤال جوج، حسبنا ديجا في السؤال جوج. هي هذه غنمشيو هذه صحيح، ولكن إذا ما كنتيش عارف يعني ما كانش قالك في السؤال الاول قال اعطيني، ما قالش اعطيني في السؤال الاول هادشي، في شي سؤال من قبل هادشي غادي دير لهم هادشي اوميغا كيعطيو لك مركز الدوران ولا مركز استحاكي يعني هادشي بين قوسين هادشي، يعني اش رون تي ايكال هي اش تي دو زد، وحنا حاسبين قبل السؤال جوج، حاسبين قبل هي اش دو زد، هاديك اش دو زد كتساوي هي 3 زد موان 2 اي، يعني فيما كانت زد اتعوضها بالتي دو زد اش تي دو زد ايكال هي 3 تي دو زد موان 2 اي، يعني 3 فوا زد بليس 4، هي زد بليس 4 موان 2 اي كتساوي هي 3 زد موان 2 اي، 3 في 4 هي 12 زائد 12، هاي خرجنا هاي. وفي السؤال الاخر سؤال 4 قالك دوني ليماج دو بي، نمشي نشد بي. سؤال 4 قالك دوني ليماج دو بي باغ اش اون تي، يا اش اون تي يعني ليماج دو بي يزيد بي. خرجنا قبيل هادي، يعني هي 3 زائد بي بليس 4 موان زائد بي راه زائد بي هي فين هي، زائد بي هي هادي، زائد بي راه هي هادي 2 موان اي 2 موان اي زائد 4 موان 2 تساوي 6 موان 3 اي بليس 12 موان 2 اي. يعني شحال كتساوي؟ هي 18 اش غونتي دو زيد دو بي كتساوي هي 18 ناقص 5 ناقص 5
يعني من قال لك ليماج في السؤال، قال الاخر السؤال الاخر هو الرابعة، قال لك ليماج ديال بي هي بامكانيات، وقال لك ليماج هنا ناقص 5 هذاك الشيء اكزاكت، ناقص 5 و 18 هي 18 ناقص 5 اي، يعني ندير لانترسيكسيون هي بصوت نيت راه تحاكي، هادي راه تحاكي ولكن مركز التحاكي هو او بي على او بي سكوند. إلا درت يقال زد بي على زد بي سكوند، أتخرج لك مركز التحاكي، يخرج لك مركز التحاكي يخرج لك بحال هكا. هادشي إذا صحيح، هادشي اللي درنا صحيح، هادشي اللي درنا هي خرجت في نفس ما تسمى بالتدقيق وداكشي تخرج نفسها في نفس السونس.